سلام سلام غالياتي، كراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مشتركاتي العزيزات، مرحبا بكم. حبيباتي الغاليات، حبيت نشكركم بزاف بزاف على تعليقاتكم الشابة والتحفيزيه، راكم تحفزوني، ربي يحفظكم. اليوم البنات جينا نكملوا الطقم تاعنا كيما البارح، كيما خيطت لكم في الفيديو السابق ال nappe هذه تاع الطابله. اليوم البنات نديروا لها chemin de table تاعها. ربي يحفظكم وربي يجازيكم وربي يوفقكم كامل في خياطتكم وفي مشاريعكم. حبيبتي، واش عندي انا اليوم هنايا؟ بغيت ندير chemin de table تاعي، حبيت نديرو بال uni. انتيا ولا حبيتي ديريه يعني بالقماش يكون مورد ولا يكون imprimé كيما تحبي نتيا. لازم التحتاني هي عنده زوج تاع القطع، لازم انتي ديري له ال uni من تحت وهذاك ال imprimé ولا ديريه من فوق. انا اليوم حبيت نديرهم في زوج، يعني uni بهذا الشكل هذا نتبعه لهاد ال nappe هادي. والبنات انا شحال عندي؟ انا كيما تعرفوا القياسات تاع الطابله تاعي، درت فيها في الطول تاعها درت فيها متر و10 سنتيم. انا هنايا حبيت نزيد شويه، درتو متر و30 سنتيم. انتي على حساب الطابله تاعك ولا على حساب الطابله تاع الزبونه تاعك. عندي قطع، زوج تاع القطع يكونوا متساويين في القياسات، وعندي هاد الشوشوات هادو، عندي زوج. هذا ما فيه يعني ال chemin de table تاعي. يعني هادو تاني الاختيار لكم، كما تحبوا اللون اللي يكون في القماش تاعكم ديروه. انا حبيتهم doré كيما هكا. bon، عندي انا القطعة تاعي هنايا باش نفهمكم غاية حبيباتي. القطعة تاعي قلت لكم انا الطول تاعها راني دايرة فيها هنايا متر و30، نفس الطريقة متر و30 هنايا، يعني زوج قطع بنفس القياس. عندي متر و30 طول والعرض عندي 44. حبيباتي، ال chemin de table يعني ما dépasser ش 50، وتاني كما تهبطيش تحت 40. يعني ما لازمش تكون 30 عرض وما لازمش تاني تكون فوق 50 عرض. يعني انا هكا je préfère، تعجبني يعني ديريها من 50 وهو حتى 40. انا اليوم عندي 44 عرض، انتي والاختيار لك. وعندي واش تاني نقول لكم كيفاش نفصلهم، نعطيكم طريقه سهلة سهلة وبسيطة حبيباتي. bon، كيفاش تفصليها البنات؟ دوك انا نعطيكم الطريقة. كاين بزاف اللي يقول لك تجينا صعيبة باش يديروا هذاك القوس تاعها هذاك. bon، انايا كيفاش ندير لها البنات؟ كل وحده وكيفاش دير. bon، انا نجيب القطعة تاعي نتنيها بهذا الشكل، لازم يكونوا الحواف على بعض، الحواف على بعض هنا هكا حبيباتي كما راكم تشوفوا. ها هي الجهة المفتوحة راهي منا، لازم يكونوا الحواف على بعض، يكونوا قد بعضهم هكا البنات. تروحي يعني تسقديها كيما هاك، تسقديها وتروحي تعيني بهذا الشكل هذا. نعطيكم قلت لكم واحد القياسات يعني شابين وتاني تقنية شابه وبالخف تخدميها ما تعبكش كامل. شوفي، تجيبي تحسبي منا من 10 حتى ل15 كيما تحبي نتيا. انا رايحة ندير 15. شوفوا البنات، ها هي هكا. انا رايحة نجيب منا من الجهة المفتوحة، ركزوا، من الجهة المفتوحة تحسبي 15 سنتيم وديري علامة. bon، من هذيك العلامة حبيبتي تجيبي مسطرة وتواصليها مع القمه هنايا، مع القمه هنايا. شوفوا، ان شاء الله برك تكون تبان، مع القمه هنا بهذا الشكل هذا، يعني تعيني ترسمي. ونروحو نقصو هذا. بسم الله، صلوا على رسول الله حبيباتي عليه الصلاة والسلام، حبيبي رسول الله. ونروحو نقصوه نيشان. هذا ما فيها تفصال حبيباتي، سهلة ماهلة. voilà، دوكا كي نقلعوه نتحصلوا على هذا الشكل اللي رانا باغيينه. هذا الشكل البنات، هذا هو هذا الشكل اللي رانا باغيينه. نفس الطريقة بالنسبة للجهة الثانية. حنا نروحو نقطعو، نديرو هاد الخدمة هذه نديروها غير في قطعه واحدة. دوك نوريكم القطعة الثانية كيفاش رايحين نخيطوها هكا حبيباتي. ونروحو نديرو نفس الطريقة 15 سنتيم. يعني الشيء اللي ديريه في القطعة في الجهة هذيك ديريه في الجهة الاخرى. هذا مكان البنات، ها هي شوفوا كي خرجت، شفتوني؟ دوك حنايا واش نجو نديرو حبيبتي؟ هنايا تجيبيها دوك الشوشوات تاوعك هادو وتحكميهم هنا للداخل، هاي الجهة يعني جهة الامام، يعني الوجه راه قدامي، نحط فيه هادوك الشوشوات هادوك. جيبوا les épingles باش نثبتوهم بهذا الشكل. تبتيها هنا في القمه، هنا تبتيها هنا وقبضيها بال épingle بهذا الشكل هذا، وتبتيها بالخياطه قبل ما تخيطي، قبل ما تخيطي القطعة تاوعك تبتي هادوك باش يقعدوا لك ثابتين وما يروحوش معاك. بهذا الشكل هذا نثبتها هكا، ونزيد نثبت وحده من الجهة الثانية. تبتوها للداخل حبيبتي، ركزوا، هذا الوجه وهي راهي مثابته منا، ونزيدو نفس الطريقة بالنسبة للجهة هذه، تبتوها ثاني هي هنايا. نتوما لعبوا بالالوان، الالوان اللي تحبوهم ديروهم، يعني حسب المطبخ تاعكم، حسب الطابله تاعكم، حسب هكا حبيباتي، هكا نديروهم. ونجيبوا القطعة الثانية يعني الاخرى، ما نقطعوها ما حتى حاجة، نجيبوها بهذا الشكل. ركزوا معايا البنات، هذه ركزوا معايا، شوفوا تحطيها على الوجه تاعها بهذا الشكل كيما راهي، وتجيبي الاخرى بعد اللي راكي نتيا هذه راكي تبتيها بالخياطه، هادو تبتوهم بالخياطه هنا في الكوانه، قلت لكم تبتيها في الخياطة، دي وتجيبي في الخياطة باش عاد تجي تحطي هذه على هذه، يعني الوجه على الوجه. جيبي الحواف كيما هاك، شوفي جيبي الحواف، ديري القمه هنا كيما راني نوري لك. هذه راهي للداخل، هذه تقعد للداخل، الشوشه هذيك تقعد للداخل، وتحطي قماشك يعني الحافة مع الحافة بهذا الشكل هذا كما راني نوري لكم خياتي، وتروحي تخيطي هاك كما راكم تشوفوا. شوفوا ها هي الوجه على الوجه، رانا دايرين الوجه على الوجه، والقطعه راهي فوق القطعة النيشان، راهم قياسات كيف كيف. تخيطي هاك وتجي تخيطي هاك، وتروحي تخيطي كامل القطعة تاعك صاير داير، يعني من القدام للاخر بهذا الشكل هذا. خلي برك تخيطو كامل صاير داير القطعة تاعنا، نخلو برك فتحه هنايا، فتحه هنايا يعني تاع واحد 10 سنتيم ولا، باش نقلبوا منها القطعة تاعنا. دوك انا نروح نثبت هذوك الشوشوات ونخيطها ونجو نشوفوها مع بعض. Bon البنات انا ها هي خيطتها حبيباتي، شوفوا ها هي خيطتها كما قلت لكم. تتبعي غير هذيك الخياطة تاعك، تخيطي وتخلي الفتحة اللي قلت لكم تاع 10 سنتيم، تخليها يعني من الجهة اللي تحبي كما انا خليتها منا في الجنب. ها هي حبيباتي. دوك انايا نقصص الزوائد ونكرونتي هذوك الكوانات ونقلبها معاكم. شوفوا البنات هادو نقصصهم، يعني ما نحتاجهمش، قصي على بعد 1 سنتيم باش الخياطة تاعك ما تحلش معاك. ونكرونتو هادوك الكوانات ونقصو عادي voilà كيما هكا. تكرونتي هنايا هذاك القندي هذاك وتكرونتي منا، يعني باش هادوك الكوانات يخرجوا معنا شابين كي نقلبوا يعني القطعة تاعنا. Bon البنات انا راني مقصة الجهة هذه، شوفوا ها هي قصيتها. دروك نروحوا نقلبوا القطعة تاعنا ونشوفوا شنديروا، يعني ما عندناش قماش زائد، برك شوية منا نقلعوه كيما هذا منا شوية زائد نقلعوه حبيباتي. نظمو نقو voilà كيما هاك. حبيبتي بزاف اللي طلبوا مني في الفيديو هذاك السابق يعني سعر البيع تاع la nappe تاع الطابله. انا ما نجمش حبيبتي كيما قلت لكم في الفيديو، ما نقدرش نعطيكم السعر puisque كل وحده واش دير قماش وكل وحده واش دير قياس. يعني انتي شوفي روحك شحال كلفك، شوفي قماشك شحال شريتيه وشوفي شحال دخلتي فيه وطلعي حساباتك غير بالعقل. voilà ما تزحفوش مني برك حبيباتي puisque بزاف اللي طلبوا مني السعر. انا كيما قلت لكم انا درتها nappe تاع يعني طابله صغيرة تاع 4 كراسة وكل وحده واش عندها في الدار. وقالت لي تاني اخت، قالت لي باللي يا ام خليل ديري لي قياسات تاع وحده دائريه بهذه التقنية هذه. حبيبتي التقنية هذه ما تخرجش nappe مدورة، يعني ال nappe مدورة تجيك عادي، يعني تقدري ديريها ب guipure ولا بدونتيل ولا تشبحيها ولا ديريها بالتشرشيف تاني تخرج لك شابه. بصح بهذيك التقنية ما كاش كيفاش. bon نقلبوا القطعة تاعنا غير بالعقل حبيباتي، القماش تاعنا راهو ساهل. voilà كيما هاك نقلبها شابه القطعة ما شاء الله. البنات جربوا خدموا غير لدياركم ومعليش، كي ديري حاجة شابه هكا وتشوفيها يعني تعجبك روحك تقولي خدمت حاجة مليحة. voilà كيما هاك قلبوا. انا خليت الفتحة غير صغيرة، دوك نوريكم الفتحة هذيك تاني كيفاش نخيطوها. يعني كلشي ساهل البنات، الصدموا قلت لكم ما تخافوش، تعودوا على المقص والفوه. حنا رانا نخيطو غير حوايج خفاف، يعني ماشي حاجات صعاب اللي زعما كون تخسريها تندمي ولا معليش. حاجة كيما هذه لا خسرتيها تقدري تعاوديها. قلبي كيما هاك شوفوا البنات هذيك الشوشو كيما هاك شوفوا، ها هي معانا. شوفوا البنات تقلبي الكوانات تاوعك مليح بهذا الشكل وتروحي تخرجي يعني الخياطة تاعك بيبوط كيما هاك، تخرجي كاع دوك الزوايا هاكا حبيبتي، تخرجوا الزوايا. وش نديروا البنات؟ ها هما شوفوا هذوك الشوشوات كيفاش خرجوا معانا، شوفوا ما شاء الله راكم تشوفوا حبيباتي هاي قدامكم. دوكا شنو نديروا البنات كي تخرجوا كامل الخياطة تاعكم، تقدري تستعيني بالحداد كيما تقدري شواله، تروحي هنا لهذيك الفتحة هذيك اللي خليناها هذه اللي راهي قدامكم، تروحي تسويها كيما هاك، تقفليها ب les épingles، يعني تقفليها ب les épingles حبيبتي بهذا الشكل، وتروحي تخيطي على الحافة. نخرجوا كامل الخياطة تاعنا على الحافة هنا كيما راكم تشوفوا، خيطوا على الحافة بهذا الشكل ونحدوها وتولي القطعة تاعنا يعني جاهزة. شفتوها البنات خرجت ما شاء الله، شوف top حاجة شابه. دوك انايا نكملها وتشوفوها جاهزة. شوفوا البنات هاني كملتها خيطتها حبيباتي، شوفوا كي خرجت معانا. شوفوا البنات شوفوا خرجت top شابه. شوفوا الخياطة يعني تاع الحاشية اللي قلت لكم تبلعوها، يعني هذه هي. شوفوا هذا هو ال chemin de table تاعنا حبيباتي، شوفوا كي يخرج شباب. شوفوا هذوك الكوانات روعه، تزيدوا تاني تحدوها، انا مازال ما حددتهاش ورايحه كما روحها. شوفوا كي شابه، شوفوا البنات الجهة الزوجة يعني top top روعه البنات. شوفوا ما شاء الله يعني شابه بالبزاف. هذا القياس يوال معايا، يعني شا قلتو نتوما عليها يا درا البنات، يا درا واش قلتو. شوفوا كشابه، نتمنى تطبقوها وتبعتوا لي كيما كامل اللي بعثتوهم لي. ربي يحفظكم وربي يوفقكم ودمتم حبيباتي. لما زلتوا تل هنايا j'aime و commentaire و partage ما تنسونيش حبيباتي، وربي يوفقكم، والى الملتقى في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.